قلت له انت. يا وئام، قل لي يا مهتدي، ما تقوليش يا انسان. يا مهتدي، الكل. باش نكونوا واضحين، يا مهتدي. اسمك صعيب شوي. اسمي صعيب شوي، ما يصيرش دندنوا في دندنوا تو تفهم. اول مرة تعرف انسان اسمه مهتدي؟ الحقيقة اول مره. اول مرة واخر مره، خاطرني خير كعبه الحقيقة في الفترينه. نمن بالصحبه ما بين الطفل؟ نمن، ايه. ما بين الراجل والمراه؟ ايه، نمن على الاخر. كيفاش تمن؟ نمن خاطر عندي طفل صحابي انا وياه عندنا 15 سنه. bestie نتاعك؟ لا، ماهوش. ما بحبيش كلمة bestie، راه ماهوش bestie نتاعي، اما خويا. خوك؟ خويا. خوك من امك وبوك هو راه. ليه، فما خو تجيبوا الدنيا. باهي، est-ce que انت نهار اخر كي باش تدخل partenaire لحياتك، يجي يقول لك السيد هذا اللي عندك 15 سنة تعرفه ما يساعدنيش في حياتك، شنو يكون ال décision تاعك؟ والله باش نقول لك، اللي ما نرضاهوش على روحي ما نرضاهوش على العباد، par respect فيه نقعد مع الانسان هذاك في اطار معقول déjà. 15 سنة مشاو في كلمه. يا صارت، هي صارت، ال cas صارت، معناها اصحاب انا والانسان هذاك، قال لي اي نحترم معناها انه هو انت وياه اصحاب والكل، اما ما تقبلوش وحدكم. انت تقابلوا وحدكم؟ نخرجوا كي يبدا باش يشكي لي هم وباش نشكي له همي، باش نخرجوا. شوفك هي، وانت علاش تعملي partenaire في حياتك باش تشكي همك؟ يا انسان، هو ال partenaire ماهوش وارد، كي ورد وقال لي انا يا هو، قلت له انت. يا وئام، قل لي يا مهتدي، ما تقوليش يا انسان. يا مهتدي، الكل. باش نكونوا واضحين، يا مهتدي. اسمك صعيب شوي. اسمي صعيب شوي، ما يصيرش دندنوا في دندنوا تو تفهم. اول مرة تعرف انسان اسمه مهتدي؟ الحقيقة اول مره. اول مرة واخر مره، خاطرني خير كعبه الحقيقة في الفترينه، وماكش باش تخلط على الباقي، ما فماش. ظاهر لي، والله ظاهر.